دخلوا للكابينة طبعا ليروا من الذي يقود الطائرة، من الذي نزل بالطائرة بالمطار. وجدوا الكابتن، ولكن الكابتن عبارة عن هيكل عظمي، هيكل عظمي موجود في مكانه، ممسك بالمقود. عائلة نمط، يا أهلا، لغز جديد وحقيقة لم تكتشف. قبل ما نكملوا، إذا كنت جديدا في القناة لا تنسى الاشتراك وفعل الجرس وضغط لايك، ويلا بينا نكملوا. قبل عدة سنوات، وبالتحديد في 4 سبتمبر من عام 1954، حلقت طائرة الرحلة 513 من خطوط طيران سانتياغو بشكل عادي جدا من مدينة آخان الألمانية، وعلى متنها 88 راكب و4 من طاقم الطائرة، وبهذا يكون فيها 92 شخص. كانت الرحلة متجهة للبرازيل، وبالتحديد نحو بورتو أليغرا، أي أن الرحلة تقوم بعبور المحيط الأطلسي بكامله. كان من المفترض أن تستغرق الرحلة للوصول إلى وجهتها حوالي 18 ساعة كأي رحلة عادية، ولكن حصل ما لم يكن في الحسبان. حصل أمر لا نراه إلا في أفلام الخيال العلمي والرعب والغموض. الرحلة عوض أن تستغرق 18 ساعة لكي تصل إلى وجهتها، استغرقت 37 سنة لكي تصل إلى وجهتها. عندما انطلقت الطائرة من المطار، وبعد بضع ساعات فقط، انقطعت كل الاتصالات بين الطائرة وبرج المراقبة، واختفت من الوجود تماما، ولا أثر لها في الرادار إطلاقا، ولم يسمع عنها أي أحد شيء بعد ذلك، ولم يتم إيجاد أي أثر لحطامها. قصة اختفاء الطائرة 513 هي فعلا من الأعاجيب والألغاز التي حصلت في القرن العشرين، والتي لا حل لها إلى يومنا هذا. وفعلا هذه القصة هي من القصص الغامضة حول اختفاء الطائرات. والشيء الأكثر غرابة هو ما حصل بعد ذلك، ما حصل بعد 35 سنة. السؤال الذي كان يدور في ذهن الناس وفي ذهني وذهنك أنت أيضا هي: أين كانت الطائرة كل هذا الوقت؟ والسؤال الثاني، وهو الأكثر غموضا، هو من وجدها ومن الذي كان يقودها؟ كل هذه الأسئلة المختلفة كان العمال في المطار يطرحونها على بعضهم البعض. فمباشرة بعدما هبطت الطائرة في المطار، قامت السلطات بإرسال فريق أمني للطائرة ليقوم بتفتيشها وفحصها والبحث عن أي دلائل موجودة في داخلها. ففي أحد الأيام، وبالتحديد في 12 أكتوبر من عام 1989، فوجئ كل الموظفين والعاملين في المطار الذي أقلعت منه الطائرة عندما اختفت، وشعروا بالدهشة مما شاهدوه. فبدون أي سابق إنذار وبدون إشارة ولا علامات على الرادار، حطت الطائرة المختفية لمدة 35 سنة في المدرج بسلام. لكن عندما اقتربوا من هذه الطائرة، شعروا بالحيرة لاكتشافهم بأن هذه الطائرة بالتحديد هي تابعة لشركة الطيران سانتياغو. والمخيف في الأمر بأن هذه الشركة أغلقت أبوابها عام 1956، وهذا أول شيء جعلهم يشعرون بالدهشة والحيرة. ولكن عندما دخلت المجموعة الأمنية إلى الطائرة ليقوموا بتفتيشها، بصراحة كادت قلوبهم أن تتوقف من شدة الفزع والخوف مما شاهدته أعينهم. فعلا كان المشهد مخيفا جدا. التالي وجدوا 92 هيكل عظمي، وكل هيكل جالس في مكانه. وهذه الهياكل العظمية لأولئك الأشخاص الذين كانوا على متن الرحلة قبل 35 سنة. لكن مهلا، انتظر. جاء دور فحص كابينة القيادة. دخلوا للكابينة فوجدوا الكابتن. الكابتن عبارة عن هيكل عظمي جالس في مكانه وممسك بالمقود. والهيكل العظمي هو للكابتن الذي كان يقود الطائرة قبل 35 سنة. في الحقيقة هو الهيكل العظمي الحقيقي لكابتن الطائرة، والذي اسمه ميغيل فيكتور كري، وهو الكابتن الذي سافر بهذه الطائرة قبل 35 سنة. وجدوه هيكل عظمي في مكانه. والسؤال الذي يطرح نفسه: من قام بإنزال الطائرة؟ الكابتن ميت، إذن
من الذي قام بإنزال الطائرة وهو هيكل عظمي؟ كان منظر مفزع للغاية، وكأنه حلم، لا يعرفون هل هم في واقع أو نائمين، لكن تبين أنهم فعلا صاحين وما يرونه فعلا حقيقي. الطائرة ظهرت من العدم ونزلت بسلام على المطار، ومن نزل بالطائرة بالمطار هو إنسان، ولكن إنسان ميت. بعد فترة قصيرة نشر إروين فيتشر تقرير مفصل عن الحادثة الغامضة في إحدى المجلات في عددها الصادر في 17 سبتمبر من عام 1989. طبعا عندما بعد ذلك نشرت تقارير أخرى. هنا بدأ نوع من النقاش والجدال ينشأ بخصوص هذه الحادثة. كان هذا الجدال يقوم بين صنف يؤمنون بهذه الحادثة وأن ما وقع نتيجة شيء قد حصل، وأن هذا الشيء هو أمر خارق للطبيعة، وبين صنف آخر يشكك في هذه الحادثة ويعتبرها شيئا كاذبا وليس أمرا منطقيا أبدا. سنة 1916 قام أينشتاين بدراسة معادلات حول النسيج الكوني في نظريته النسبية العامة، وخلص إلى شيء كان في تلك الفترة ضربا من الجنون. خلص إلى أنه في الفضاء يوجد فراغات. هذه الفراغات لها قوة جذب عظيمة جدا وتقوم بابتلاع أي شيء يمر أمامها. هذه الفراغات هي ما يسمى بالثقوب السوداء، ويبدو أن معادلات أينشتاين وتنبؤاته كانت صحيحة. فدار الزمن دورته لتأتي سنة 2019 لتؤكد أن تنبؤات أينشتاين كانت صحيحة. يبدو بأن سنة 2019 سوف يتذكرها التاريخ إلى مدى بعيد جدا، والسبب أنه في هذا العام تم التقاط أول صورة للثقب الأسود في العالم. أكثر الفرضيات قبولا بين الناس والتي حاولت فك لغز اختفاء الطائرة 513 هي نظرية الثقوب الدودية. حسنا سوف أشرح لكم كل شيء ببساطة. ربما تتساءلون ما علاقة الثقب الأسود باختفاء الطائرة 513؟ سوف أشرح لكم كل شيء. في 1935 اشترك العالم ألبرت أينشتاين مع الفيزيائي ناثان روزن اعتمد على نظرية النسبية العامة لافتراض شيء آخر أكثر غرابة من الثقب الأسود، وهو الثقب الدودي. في تلك الفترة قاموا بتسميتها جسور أينشتاين روزن. والثقب الدودي هو نوع من الجسور أو الممرات التي تربط نقطة في الفضاء بنقطة أخرى، وهذه المادة مثلا تدخل في ثقب أسود في مجرة درب التبانة وتخرج من ثقب أبيض في مجرة أخرى، مثلا اسمها ماك اس 0647 جي. الثقب الدودي هو أشبه بممر أو طريق مختصر، مهمته أن يسمح لك بتقليص المسافة من مكان إلى مكان آخر، ومن أهم صفاته أنه يسمح لك بالسفر عبر الزمن بطريقة مبسطة جدا جدا. سوف أشرح لكم. هل رأيتم ألعاب السباق التي نلعبها من حين إلى آخر؟ في كل مرة قد يعطيك طريقا مختصرا يجعلك تسبق زملائك في اللعب. ذلك الممر المختصر قد نسميه ثقب دودي. إذا كنت قد لعبتها اضغط جام وأخبرني في التعليقات بذلك. فعلا الرحلة المختفية دخلت في ثقب دودي وسافرت إلى مكان ما خارج الكوكب أو خارج المجرة، ممكن بالخصوص أن كل الركاب أصبحوا موتى وهياكل عظمية، ففكرة ثقب دودي موجود في الفضاء يخترق الزمن تبدو فكرة مجنونة، ولكن من وجهة نظر الفيزياء لا تبدو أبدا مستحيلة في هذا الكون. وفي الأخير يبقى لغز اختفاء الطائرة أمرا تدخل فيه نظريات مختلفة، ولكن انتظر دقيقة، هناك نظرية جديدة. أنت إن لم تضغط لايك وتقوم بالاشتراك في القناة بمجرد أن تخرج من هذا الفيديو سوف تدخل في ثقب دودي. أحذرك لا تنسى. سلام.